أهلا ومرحبا يا أخ. حياك الله وبياك يا أخ. هل أنت طالب؟ نعم أنا طالب، وما مهنتك؟ أنا أيضا طالب في المدرسة الشرعية. في أي مدرسة تدرس؟ أدرس في مدرسة جامعة الفرقان. وأين تدرس أنت؟ أنا أدرس في مدرسة جامعة الفرقان. وأين تقع مدرستك؟ تقع مدرستي في منطقة مدى النوم. في أي صف تدرس؟ أدرس في صف اللغة العربية للحفاظ. ماذا تتعلم يا أخ؟ أتعلم اللغة العربية. لماذا تتعلم اللغة العربية؟ أتعلم اللغة العربية لأفهم القرآن والحديث. وأنت لماذا تتعلم اللغة العربية؟ أتعلم اللغة العربية بأنها لغة القرآن ولغة نبينا صلى الله عليه وسلم ولغة أهل الجنة. لقد سرت بلقائك كثيرا. فأنا كذلك، إلى اللقاء. الحمد لله الذي شرفنا على سائر الأمم برسالة من اختصه من بين الأنام بجوامع الكلم ودواهر الحكم. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. نطق اللسان بمدحه ورزق القلم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أحبتي في الله، وحديثنا اليوم هو أجمل حديث. حديثنا اليوم هو أعظم حديث. حديثنا اليوم عن صيغة أعظم من مشت رجلاه على الأرض، عن صفة خلق الله تعالى وسيدهم وإمامهم وخيرهم. إنه محمد بن عبد الله، صلى عليه الإله، النبي المصطفى القادم المجتبى، جعله الله شاهدا على خلقه واصطفاه وأعلى منزلته. فلا أحد أحب إلى الله من محمد، ولا أحد أقرب إلى الله من محمد، ولا أحد ينال الوسيلة والمنزلة الرفيعة غير محمد. لا تفتح أبواب الجنة إلا لمحمد، ويكون أول من يدخلها صلى الله عليه وسلم الشافع